السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة الفيديو بتاعنا جديد ومختلف، وانا عارفة ان في كتير بيحب الفيديوهات دي وبيحب يتفرج عليها. انا واحدة من الناس بعمل بحث على اليوتيوب وسيرش عن حاجات اقدر استفيد منها عن تربية الطيور. انا النهارده هقول لكم عن شويه افكار بسيطه جدا تقدروا ان انت تربي بيها الطيور بتاعتك في الشتاء، وبالذات الكتكوت اللي هو عمره يوم، او اي حاجه تكون عمر يوم انت لسه مخرجاها او انت شارياها، زي الكتكوت الابيض اللي انتوا شايفينه معايا ده. دي فراخ بيضه عمر يوم. دي كده بالظبط ليها عندي 5 ايام من بعد ما اشتريتها من عند الدكتورة وكده. أنا باجيبهم من عند دكتورة بيطرية عشان بيبقوا أخدين التحصينات يعني، وبيبقوا كويسين معايا. النهاردة بإذن الله هاقول لِك على شوية حاجات كده تعمليها لهم علشان خاطر ينجحوا معاكِ، وإن أنتِ ت يعني ما تُقعيش في أخطاء اللي هو ييجي لهم أمراض، أو شوية أفكار كده عشان برضه ما تكلّفيش نَفْسِك، بحيث إن الحاجات غالية دلوقتي، العلف غالي. وهاقول لِك شوية أفكار ما تشتريش سقاية أو أكّالة، تقدري تعملي الأفكار إزاي. ركزي معايا بقى كده وتعالي اقولك على شوية افكار هيفيدوكي جدا. اول حاجة كده، انا جبت الكتكوت ده عمر يوم من عند الدكتورة البيطرية زي ما قلت لكم، وببدأ ان انا اعمل له مرحلة التحضير. مرحلة التحضير دي اللي هو بحطه في، بجيب القفص او العشة اللي انت بتحطي فيها، وتبدأ ان انت تنوري له دفاية، تعملي له تدفئة، وتبدأي بقى ان انت تفرشيها له تحتيها تبن او نشارة. طبعا لو متوفر عندك نشارة خشب تقدري تحطي تحتيها نشارة خشب. لو مش متوفر عندك نشارة خشب تقدري تحطي تحتيها تبن، حسب المتاح معاك. وفي طبعا ممكن تفرشي لو عندك عشة او حاجة لذات التدفئة، تحط شوية رملة كده من التربة، وتحط فوقيها شوية من النشارة او التبن. انا طبعا بربيهم في القفص زي ما انتوا شايفين كده، وعلى قد امكانياتي، لان دول ممكن يعني هم على بعض مش مكملين 15 كتكوت، اللي هم يعني تربية بيتي، يعني حاجة بيتي كده صغيرة. وطبعا انا عاملة لهم شوية افكار كده علشان ما اكلفش للتكلفة يعني. والصراحة ما كانش عندي وقتها اكالة ان انا احط لهم فيها الاكل، وبخاف ان هم ينشكوا العلف. فبدأت أفكر كده، جبت علبة زبادي زي ما انتوا شايفين، وخرمتها 4 تخرام، وبدأت ان انا اعدي فيها الحبل زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. عذرا. وبعد كده ربطتها في القفص من فوق، ربطتها في القفص من فوق، بحيث ان انت كل ما تعلي للكتكوت الاكل ويشد نفسه عشان ياكل، يبدأ ان هو جسمه يفتح معاكي، وان هو يكبر ويملى معاكي لحمة اكتر، يعني يدي معاكي اوزان كويسة. وطبعا اللي انتوا شفتوه معايا في اول الفيديو ده، العلاج ده فاتح شهية وتحصين ليهم علشان خاطر ما يتعبوش مني. جايبه لهم فاتح شهية عشان يبدأوا ياكلوا ونفسهم تتفتح للأكل يعني كده، وياكلوا ويشربوا. والتاني ده تحصين. افضل حاجة لما تكوني بتتعاملي مع بيطري وتبدأي تروحي ان انت تقولي له شكوتك ايه، تقولي له لون يعني، لو عندك حاجة في الطيور بتاعتك، لو محتاجة ان انت اي استشارة، هو بيبدأ يدلك عليها. زي ما انتوا شايفين كده، وفكرة بسيطة جدا جدا جدا. بدأت ان انا فتحت علبة الزبادي وعملتها زي ما انتوا شايفين، ونفعت معايا وكانت اكلة جميلة جدا، لحد طبعا ما هيشدوا حيلهم شوية وهيكبروا. هبدأ طبعا ان انا افكر لهم في فكرة تانية غير كده. وبرضه هوريلكم فكرة تاني ازاي ان انتوا تعملوا بديل السقاية بتاعة المية، بفكرة بسيطة جدا وبحاجات هتلاقوها موجودة عندكم. هتجيبي ازازة مية وهتسيبي فيها الغطا بتاعها مربوط زي ما هو، وهتبدأي تفتحي فيها فتحات من فوق كده. ان شاء الله هوريها لكم بفيديو، لان انا فعلا الفيديو ده ما كنتش عاملة فيه، انا بس حبيت ادردش معاكم شوية كده، واقول لكم طريقة تحضيري للفراخ البيضة من اول يوم بجيبها ازاي. هما طبعا كده اللمضة عاملة لهم مدفياهم، يعني هما كده وبعد كل اللي عملته ده يرضيكم بقى ان حماتي تقولي ان انتي مالكيش في تربية الفراخ؟ انا بقى هثبت لها كده ان انا بعرف اربي فراخ، وان شاء الله هيطلعوا معايا كويسين جدا، وربنا هيبارك لي فيهم. عايزاكم كلكم في الكومنتات تشجعوني، علشان خاطر ده تحدي بيني وبينها بقى. يلا
هنا كده خلاص الفيديو زي ما قلت لكم هو مفيهوش حاجة كتير، أنا بس حبيت أشاركه معاكم زي ما انتم شايفين كده، وإن أنا أقول لكم على الأفكار دي. طبعا في ناس كتيرة دلوقتي هتاخد بالها من الأطباق اللي أنا حطاها تحت الأكالة دي. الأطباق دي أنا حطاها عشان خاطر لو نشكوا علف برضو أو حاجة ما يقعش في الأرض، ويبدأوا إن هم ينقوه من على الغطا ده. أي حاجة متاحة معاكِ تقدري إن أنتِ تستغليها. أي حاجة مش شرط تعقّدي نفسِك أو تخلّي الموضوع صعب بالنسبة لِك علشان خاطر تنجحي في حاجة أو إن أنتِ تعملي حاجة. لأ، ده تحدي جنب مذاكرة ولادنا وجنب حاجات كتيرة. فهُم ما بياخدوش وقت برضه طالما عندِك المكان وعندِك الإمكانية، وأهم من المكان والإمكانيات إن أنتِ تكوني بتحبي الحاجة دي، إن أنتِ تكوني بتعمليها بحُب، بالذات تربية الطيور. بتبقى عايزة حُب يعني كده واهتمام، لأن هُم بيبقوا عاملين زي البيبيهات بالذات وهُم صغيرين، وبيبقوا محتاجين اهتمام يعني كتير. الفيديو بتاعي النهارده زي ما قُلت لكم ما فيهوش حاجات كتيرة وما فيهوش حاجات صعبة. إن شاء الله بإذن الله لو عجبتكم الفيديوهات النوعية دي يعني قولوا لي في الكومنتات تحت علشان خاطر أنزّل لكم منها وإن أنا أشتغل عليها. وأوريكم الروتين بتاعي كامل إزاي، وإزاي باطلع للطيور، وإزاي إن أنا باتعامل مع الطيور بتاعتي. برضه هاستنى رأيكم في الكومنتات لو أنتم حابين. لو استفدتوا حاجة بسيطة من الفيديو ده برضه قولوا لي. لو فكرة الأكلة اللي أنا عاملاها دي عجبتكم قولوا لي إن هي عجبتكم، وعرفوني رأيكم في الكومنتات برضه، رأيكم هيهمني جدًا. باوري لكم العلاج للمرة التانية، وباقول لكم إن هو ده مهم جدًا للتحصين يعني في أول أيام عمره. في أول عمر الكتكوت بتاع فتح الشهية، والتحصين التاني الأبيض ده الصراحة أنا مش عارفة هو لإيه، هي المفروض إن هي الدكتورة بتديهم لي كده علشان خاطر ياكلوا وإن جسمهم يفتح. أهم حاجة برضه يا جماعة عايزة أقول لكم عليها، المكان اللي هتشتروا منه الفرخة أو الكتكوت ده تكونوا واثقين منه إن هو فرز أول، لإن هو فيه فرز كتير. أوقات بيبقى كتكوت كبير وكتكوت صغير وكتكوت يكبر وكتكوت وزنه ما يزيدش كتير، فبرضه لازم نتأكد من موضوع اللي هو يكون يعني من مزرعة أو من مصدر موثوق منه. طبعًا مع غلو العلف والحاجات اللي إحنا بنمُر بيها الأيام دي، هتحسّي إن التربية صعبة، بس كفاية إن إحنا ناكل حاجة بيتي، حاجة مضمونة، حاجة مش محقونة ولا حاقنينها ولا أي حاجة. ناكلها ونأكّلها لعيالنا وإحنا ما نكونش خايفين عليهم. إن شاء الله بإذن الله يكون الفيديو ده عجبكم، وإن أنتم تكونوا بتستفادوا من الفيديوهات بتاعتي. أنا والله باحب إن أنا أشارك معاكم فيديوهاتي والأفكار اللي بتبقى موجودة عندي، علشان خاطر أنتم كمان تستفادوا بيها. أهم حاجة في تربية الطيور عُمر يوم، طالما جايبة عُمر يوم بالذات في الشتا أو غير الشتا، عملية التحضير اللي هي اللمضة وتكون لمضة صفرا. لو في الصيف طيب هنحط إيه، هنحط لمضة بيضا. إن شاء الله بإذن الله برضه هاعمل معاكم روتينات وسلسلة فيديوهات كاملة. ما تنسونيش لايك وشير وسبسكرايب لقناتي قناة أهل الدهر.